السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله كاع راكم بخير وصحة جيدة. مولد النبوي الشريف مبارك مرة واحدة اخرى، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والهنا يا ربي وعلى كاع الامة الاسلامية. هنا انا في ميرامار centre-ville، الدعوة راهي خاوية ما شاء الله، كلا circulation لا والو، تمشوا كيما نبغوا. ال jardin صغير تاع ميرامار. Les arcades. واو، حرك feu rouge toujours مع ال ravalement. ها هو لا قارينا تحت باش نسنو ب feu rouge ال feu vert. Place Victoire، الشميسه راهي بزاف. Place Victoire hop. منا تولي sens interdit، منا تولي sens interdit، لازم ندورو. Consulat تاع اسبانيا ها راهي منا. بنيانات تاع بكري. بهاد الدورة à gauche ال consulat تاع اسبانيا. هذا وين فتنا ال consulat تاع اسبانيا، كو عارفين ممنوع نصورو. كاش روحها مكتوبة، طابله تاع كتوبة. هاي نسيت كتاب اللي كتحوس عليه. قارينا كي قطعنا على ال لا عندي بيك l'auto دوري volant. OK صح. الزوج تاعي هود كي شاف الطابله تاع كتوبة، وانا بنتي عندها هوس في قراءة الكتب، انا والاب تاعها نقرو، بصح هي فاتتنا بزاف بزاف، تبغي تقرا وبكل اللغات. حبسنا قلت لكم عند ال passage وين ندورو la rue خميستي، حبسنا عند هذا magasin تاع les chaussures سموه بريستو. تخرجي في خش هذيك تخرجي في هذيك تاع ياك الحانوت فيه غير les New Balance تاع نايك والقى الشباب ما شاء الله. هذا اللي كنت انت كيهوت، انا كنت نصور قلت الحانوت سموه بريستو. ها تصيلي تصيلي وتاع ماريتيم تانيك منا. ماريتيم واش بونس منا تعيشوا لي بي تاع البابور. لا هذيك جاية في لاريد خميستي فوق عند كافي ريش. ايه صح. وهنا غادي نفوتو على ال consulat تاع فرنسا. ها la vieille mosquée، la vieille mosquée. ها هو le consulat France. Consulat France. نطفي التليفون. بنك الجزائر، Société Générale في la gauche، ومورانا lycée Pasteur. رانا رايحين للمسرح. الجهوي لمدينة وهران، نشوفوا les billets ان شاء الله لواحد الحفل في 13 اكتوبر. يا ربي غير نلقوا الدعوات ما كملوش. اي Hôtel Royal. الزوج تاعي راه يجري باش يلحق على الوقت. لا. ها feu rouge. Déviation parce que ما عندكش وين تروحي place d'Armes دروك. ايه. سيوا تدخلي منا وين كانت بكري الجمهوريه. ايوا تدخلي على شارلومان. غادي يفوتوا منا شارلومان. وهذه Le Petit Royal Café. الله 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 الله. واه شابه كنت جيها. نجي تعطيها منا بصح هذه راهي 1907 هذه apparemment. هاي مكتبه صغيرة. بلاصة شتيها. واه. انا ندخلوا على الزوجة. قلت لكم واحد البلايص تشوفوهم غير وصفات مع اسماء وزوجها toujours l'aventure. تحية الاحياء الشعبية ما شاء الله. راه Café Riche كي ندورو Café Riche. À gauche نخرجوا فيه. واه. ما تخرجيش à gauche. ما شارلومان هذا. شارلومان شارلومان. شارلومان وهنا تخرجي في la mairie. La mairie هنا عقدنا العزمه. حتى بوليسي تخليني نفوت شايفني مغضوب. وهنايا نخرجوا في Place d'Armes. Parce que تخشاشي الوقت تخشاشي لازم نرتاح في sinon ما تسلكيش. هاو درنا oh la police. ما نبغيش يقول لي راكي تصوري. شاري يهضر معاك. حنا نروجوا للسياحة. نعم نروج للسياحة صح. في بلادنا سيدي ماهيش في بلادنا. السياحة الداخلية في بلادنا نعم. واه. C'est la rue Philippe هذه تحت. الزوج تاعي قال لكم la rue Philippe هذه التحتانية. La rue Philippe. أمو الكرنتيكا هذا الأول وهذا الزوج اللي جا عندها DJ Snake. جا عندها محمود حجازي. محمود حجازي وخاوتنا المصريين. هاي la mairie وسبوعة. ها هو المسرح. لا المسرح. لا قال لك ال guichet قال لك في ال guichet تشوف. الله اوي الجماعة ما يخدموش. لا ها قبيلة قلت لك وريتك. دوك نعاودو ندورو نشوفو لا كاين les billets ولا لا parce que ال guichet راه مبلع ال pavé. عاود درنا demi-tour واحدة اخرى. درنا كاع vers l'arrière تاع المسرح. وهذا درب يقولوا له درب اليهود منا. وعاود خرجنا. هذا المسرح الجهوي داير 4 تاع les façades. قالوا لنا غادي يحلوا لنا على 10 دقائق ان شاء الله باش نجيبوا les billets. نحبسوا نستناو بلا محل. نروجوا للسياحة ان شاء الله والثقافة. وهذا Jacquette's Club هذا لازم نروجوا عليه. هذه Sonitex تاع بكري ياك. واه. Sonitex تاع بكري غادي تحل بحله جديدة، منتوج 100% جزائري. الالبسة والجلود، ال cuir، les vestons cuir، les cartables، les chaussures، les sacs، les pochettes. هذا Jacquette's Club منتوج جزائري 100%. ان شاء الله يا ربي يدو le succès اللي يستاهله اللي كانت فيه Sonitex بكري. غادي نستناو 10 دقائق ونروحو نشوفو في المسرح. مرجمه رحنا للمسرح قعدنا نستناو قارينا قلنا نضربو دوره نعاودو نولو ان شاء الله، خاطرش غادي يمدو les billets غير اليوم pour le 13 ان شاء الله. وكاين عروض واحد اخرين بصح حنا بغينا هذيك المسرحية تاع 13 اكتوبر. هنا فاليرو. المسجد عبد الله بن سلام. الطريق راهي مدردزه، سمحونا ماشي يدي راهي ترجف، هي الطريق محفره. درنا من جيت هنايا مدينة جديدة، هذه l'école de formation تاع الجيش الوطني الشعبي، l'administration. هادو les deux casernes، هادي تاع الادارة وهادي واحدة اخرى مقابلتها، انا خارجين منها نخرجوا في الطحطاحه. ها هو جا ال feu vert. هادي الطحطاحه منها. هنا نخرجوا في بلاطو، هنا نخرجوا في بلاطو قهوة النجاح، قهوة النجاح. خاوية عندي. كافي الناجح تاع لازم. هي جمعية وهران. لما لقينا شحال الاخر راه العاقل تجيب الحل تاعك صح ونولو باش ما نضيعوش الوقت. OK oui المازوت. نمرو في بوشيخي بلاص كركيطة مول الغرب. شو دوضان كي داير؟ قده دوضان كنا نخلصو كبير وطويل. جنازة جنازة. قالت لي نحل على 4. على 4؟ واه. ها؟ خرجنا في ال front de mer تلاقينا اصحاب الموطويات ربي يحفظهم، غير بالعقل عليهم ان شاء الله باش éviter كاع les problèmes والحوادث. زوروا بلادكم شوفوا. ها حسن في راسي نسيت. إيه. شوف ندير هيك مازوت 50. وين راهي station قريبه؟ قولي لي تشوف. station اللي قريبه؟ واه تاع هنايا اللي سي لطفي. ياه كي كاين des fois بالك تكون station غير قدامك ما تشوفيهاش. تروح انت كطاحينه هو. Lycée لطفي. Voilà زمزم سياحة والسفر. Feu rouge. فاصل ونواصل. ها ولا جا ال feu vert باش ما تزعفوش مني خاوتي وخواتاتي، انا toujours عند lycée لطفي. هاي station نعملو المازوت نعاودو نولو. ممنوع تليفون يكون en marche. فرنسا مقطوع المازوت. فرنسا مقطوع المازوت. راني مع المدام، راني جيت Place d'Armes parce que حطينا البنت تقرا دروك دير les cours. قصر الباي. هيا من بعد قعدنا نكتلو في الوقت، انا نكتلو في الوقت باه نريكوبيروها خير ما تطلع على الدار وتولي راك يبرد فيك يبرد فيك. ونجي نعاود ندور. حلو حلو yes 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 حلو yes. غادي ننزل. راني نستنى راهم يدخلوا غير بشوية. راني هنايا المسرح ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. واحد يثقف روحه، مسرحيات وعروض فنية راهم يجوا من كل البلدان. ان شاء الله غير نلقى des billets. هذا وين حلو المسرح هذا، شاف فنانين بزاف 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 تخرجوا منه. راني جبت deux billets ما شاء الله ما شاء الله. La dame اللي عطاتني الدعوات عطاتهم لي gratuit gratuit de chez gratuit. باطل باطل الحمد لله يا رب. المسرح تاعنا فخورين يكون عندنا مسرح خرج فنانين قامات للمسرح الله يبارك. هذا العرض راه complet تاع ابراهيم حاج قاسم. الحمد لله يا ربي، راني فرحانة فرحانة فرحانة. شوفوا المسرح تاعنا كي شباب الله يبارك. كما قال الزوج تاعي نروجوا للسياحة ونروجوا تانيك للثقافة. راني فرحانة فرحانة. جبنا les tickets. قلت لكم السيدة تاع اللي كانت عند الباب باش تدخلني la réception ما شاء الله عليها، وباينه بلي مسؤولة، خاطش كانوا الناس اللي يدخلوا يحيوها تحية زعما تاع انسانه وحده تكون مسؤولة في المسرح. قالت لي les tickets كملوا بصح شباين نقول لها، قالت لي هاكي زوج دعوات باطل الله يحفظها. وقالت لي le 13 اكتوبر يبدا العرض على 6، بصح قالت لي روحي على 4:30. من حسن الصدف الروائيه السيدة ربيعة جلطي قراتني في الجامعة تاع السينيا، هي والزوج تاعها السيد الامين زاوي. محاسن الصدف. هنايا هادي تاع نوريكم les tickets تاع مسرح ونوريكم هكا الطريق والسياحة وكاع، باش الانسان يخرج من هذيك القوقعة تاعه يقعد غير مقابل les réseaux sociaux اللي ما يزيدوش فيكم، اللي يقعدوا غير يطيحوا لكم ال moral ويبينوا لكم بلي نتوما ما كان حاجة، وحنا نشوفوا ديارنا وشوفوا صوالحنا وشوفوا حياة بسيطة عيشوها ببساطتها. يوريكم غير صوالح اللي inaccessibles. هيا مشيت سعيت جبت deux tickets باطل. مشي انا مشيت، الزوج تاعي هو اللي داني. دخلي مع بنتك تقعدي شوية. واه انا وبنتي. مسكينه الضغط راه عليها بزاف، les exercices بزاف، التحضيرات، les cours وهذه. بغينا ندير لها حاجة اللي تبغيها هي، حاجة اللي تنفعها وتفيدها. المسرح تاني كمل داخل روعه روعه روعه، ان شاء الله نصوره لكم باذن الله. اليوم المساجد كاع غادي يديروا الليل كامل، هما يرتلوا في القرآن ويكرموا حفظة القرآن ان شاء الله، يكرموهم. وتانيك اللي محو الأمية راهم عارضينهم، يعطوهم شهادات. الله يبارك. درنا جولة ما شاء الله. ودروك انا ماشي نجيبو ميس سندس. تهويده تاع ال port. غادي ان شاء الله كي تحل طريق ال port التحتانيه اللي وريتها لكم الاسبوع اللي فات من حديقة la Frange Maritime، هذيك الطريق راهي قريب تنحل شوية، الضغط يخفاف منا بزاف، ماشي شوية، كاع ال poids lourds غادي يفوتوا من الجهة الاخرى، même الواطي يفوتوا، بصح زعما ال poids lourds يقلعوه منا. هنا نقول لكم تبقوا على خير، ما تنساوناش ب les likes، كثرونا ال like، كثرونا اللايكات من فضلكم. والزوار الجدد مرحبا بكم، اشتركوا في القناة باش تنضموا الى العائلة وتكبر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، الله يحفظكم. السلام عليكم.